السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي متابعين قناة الرياضيات مع أيمن عبد الله. وسؤال هندسة، وهذا السؤال من روسيا. أوجد قياس الزاوية الحمراء في المثلث. معنا هنا مثلث موجود فيه هنا زاوية 30 درجة، وموجود فيه هنا في منصف متواجد، قسم الضلع ده هنا لضلعين أو قطعتين متساويتين، وعمل زاوية 45 درجة، وموجود زاوية باللون الأحمر ألفا. المطلوب إيجاد قياس هذه الزاوية ألفا. طبعا يمكنك تثبيت الفيديو ومحاولة إيجاد الحل بنفسك. على بركة الله نبدأ مع بعض عرض الفكرة وعرض الطريقة. لكن رجاء اللي بيشوفنا لأول مرة اشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصله كل جديد، والباحث على أسئلة الهندسة يجدها في قائمة التشغيل في قائمة بعنوان اختبارات الهندسة. نبدأ الفكرة والطريقة. ابتدينا بوضع الأحرف على المثلث، فأصبح المثلث A B C، وعندي هنا المنصف AM. هنبدأ هنا بإسقاط BH عمودي على AC كما نرى أمامنا، وأيضا هنصل HM كما بالشكل. ونبتدي نسجل الكلام ده كله، ونبتدي ان احنا نقول في البداية اول خطوة عملناها هتكون هنا ان البي اتش هيكون عمودي على اي سي. وعندنا هنا الخطوة التانية ان في اصبح معاك مثلث بي اتش سي، ده مثلث طبعا ايه قائم. مثلث قائم هيكون فيه هنا معايا ان البي اتش هيساوي نصف البي سي بيساوي بي ام. وهنا هنلاحظ عندنا ان في مثلث موجود معايا بي اتش ام. هذا المثلث متساوي الاضلاع، ويعني متساوي الاضلاع يعني اذا كل زواياه هتكون 60 درجة. فبالتالي هنا الزاوية دي هتكون 60، وكذلك دي كلها هتكون 60، وهنا اعلى هيكون ايضا 60 درجة. يعني نسجل الكلام ده. فرقم 4 معانا هنا ان زاوية بي اتش ام دي بتساوي 60 درجة. وعندك هنا ان زاوية اي اتش ام دي بتساوي 90 درجة زائد 60 درجة، يعني بتساوي 150 درجة، اللي هي الزاوية دي كاملة، لان هنا دي طبعا ايه قائمة 90، لما يبقى كل الزاوية دي هنا 150 درجة. وبالتالي هيكون الزاوية دي طبعا ايه 15 درجة، لان اتفقنا ان المثلث ده كله هنا دي 60 لان متساوي الاضلاع، يبقى هنا دي 15 درجة، ودي 45 يعني دي 60، ونفس الشيء هيكون للأعلى، دي هتكون أيضا إيه 60 درجة. يعني نسجل رقم 5 دي إن زاوية MAC بتساوي هنا 15 درجة. طب ازاي؟ يعني هنا ال 45 درجة دي ممكن تتحسب بأكتر من طريقة. ناقص 30 درجة بتساوي 15 درجة. وهنا عندنا لو تلاحظ هنا الزاوية دي كاملة كلها كام 150، وهنا دي 15. لما نجمعهم ونطرح من 180 يبقى لازم الزاوية دي هي كمان تطلع كام 15 درجة أيضا. ونكمل هنا الخطوة رقم 6، إن عندك هنا مثلث AHM ده متساوي الساقين، يبقى زاويتي القاعدة بيكونوا مالهم متساويتين. يعني هنا عندك هنا اتش ام بتساوي ال اتش بتساوي A اتش بتساوي B كمان اتش. وناخد رقم 7 معايا هنا، ان عندك ان المثلث AHB متساوي الساقين، يعني زاوية BAH دي هتساوي 45 درجة. والخطوة الأخيرة الخطوة الثامنة، عندك هنا إن زاوية BAM بتساوي ألفا، يعني بتساوي هنا معاك 45 درجة ناقص 15 درجة، يعني بتساوي 30 درجة. يبقى إذا زاوية ألفا المطلوب إيجادها بتساوي 30 درجة، وهذا هو المطلوب. شكرا لكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.